السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بحكم أنني توصلت ببعض التساؤلات المهمة التي تطرح من طرف إخوة وأخوات عن تحديات الهجرة التي ممكن أنها تعيق مسار هجرة المهاجرين الجدد إلى الولايات المتحدة الأمريكية في عهد الرئيس دونالد ترامب. إذا كل من هو إن شاء الله مقبل على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية ويحسب من المهاجرون الجدد، في حالة أنه تتوفر فيكم جميع المؤهلات والشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، فلن يطالكم أيها عرقلة أو مشكل في إقامتكم. وأكيد سوف تجدوا بأن الولايات المتحدة الأمريكية تخدمكم، وأكيد تلبى لكم المطالب، لأنه يعني تحقيق المستقبل بالولايات المتحدة ممكن إذا وجدنا المهاجر تتوفر فيه الشروط والمؤهلات المطلوبة. أما عن المهاجرون الغير الشرعيون فهم يعني غير مرغوب فيهم لكي يدخلوا إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بحكم أنهم لا تتوفر فيهم الشروط والمعطيات الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي. لهذا يجب أن يعرف كل من هم يريدون التقديم على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بأنه هناك تحديات ضروري ومؤكد أن يجدها المهاجرون الجدد، لأنه حكم ترامب للولايات المتحدة ليس هو حكم جو بايدن الرئيس السابق للولايات المتحدة، هذا للتأكيد. ويجب على كل من هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية أن يضربوا ألف حساب وحساب لمستقبل إقامتهم بأمريكا. ونعيد ونشير على المهاجر الذي نعتبره مهاجر قانوني، مهاجر تتوفر فيه الشروط المكتملة. أما بالنسبة للمهاجر الغير الشرعي فهو غير مرحب به، أو لا تتوفر فيه الشروط المطلوبة للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بصفة قانونية، ويعتبر خارق لقانون هجرة بأمريكا. فما بالكم بالمهاجر الذي سوف نجد بأنه تتوفر فيه جميع الشروط والمؤهلات لفرضها بأمريكا، خبرة في عمل ما أو في مجال تخصص ما إلى غير ذلك. هؤلاء أكيد سوف يجد بعض التحديات، ولكن هذه التحديات نعتبرها عابرة، وإن شاء الله ممكن أنه سوف يسلك مسار أمين، سوف يحقق المبتغى والمراد ويحقق الحلم الأمريكي، وهذا للتأكيد. إذن تحديات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي واردة، ولكن نطمئن. المهاجرون الذين هم يحسبون على المهاجرون القانونيون الذين سوف يدخلون بسلام إلى أمريكا يتحصلون على الجرين كارد سوف تتمتعوا بالحقوق التي كنتم تبحثون عنها سابقا. ونقطة كذلك نؤكد عليها، اعلموا بأنه فرص العمل بالولايات المتحدة متوفرة، ولا نقارنها بفرص العمل التي هي في بلدانكم الأم، هذا للتأكيد. لأن الولايات المتحدة الأمريكية خريطة هي شاسعة، ولايات كبرى، ولايات فرص العمل متوفرة، وأكيد الاختلاف هو موجود، وكذلك هو سوف نجده في أرض الواقع. الاختلاف بين ولاية وولاية أخرى اقتصاديا هو متوفر. هناك ولايات كبرى المعيشة بها باهظة الثمن، فرص العمل متوفرة بشكل كبير، وهناك ولايات سوف نجد أن العيش والعمل
متوسط ليس كالولايات الكبرى. هناك ولايات سوف نجد بها فرص العمل أقل والمعيشة بها أرخص. إذا أردنا أن نقسم الولايات الخمسين من حيث الاقتصاد، فهناك ولايات اقتصادها سوف نجده اقتصاد جيد إلى درجة كبيرة. بالنسبة للولايات المتوسطة الاقتصاد بها أقل من الولايات الكبرى. وهناك الولايات الثالثة سوف نحسبها بالولايات التي بها فرص العمل أقل والمعيشة بها أرخص. هذا للتأكيد. وبالنسبة للإخوة والأخوات الذين يبحثون عن الولايات المناسبة بأمريكا في عهد الرئيس دونالد ترامب، نؤكد ممكن أننا ننظر إلى الحالة الاجتماعية أو ظروفنا المعيشية من بدايتها. إذا عليكم بالاختيار المناسب للولاية المناسبة لكم قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على الذين هم متزوجون. أما بالنسبة للذي هو عازب فممكن أن يختار الولاية التي شاء. مثلا أعطيكم مثلا بالنسبة لولاية كاليفورنيا، إذا أردنا أن نقارنها بولاية بنسلفانيا أو نقارنها بولاية ميشيغان، ولاية كاليفورنيا تعتبر من الولايات الكبرى، فرص العمل متوفرة، جاليات عربية مختلفة بالولاية، ولكن لازم أن نضع في الحسبان بأن المعيشة بها يعني باهظة الثمن. أما إذا أردنا مثلا أن نختار ولاية ميشيغان سوف نجد يعني العمل متوفر، معيشة أرخص، ولكن ضروري أن نضع في الحسبان بأن هناك فارق ما بين كاليفورنيا وولاية ميشيغان. إذا أردنا أن ننتقل إلى ولاية بنسلفانيا سوف نجدها أقرب إلى ولاية ميشيغان. ولاية نيويورك إذا أردنا أن نقارنها بولاية كاليفورنيا، أكيد فرص العمل هي متوفرة في هاتان الولايتان بشهادة المهاجرون بأمريكا بها جاليات عربية كبيرة. وكذلك نؤكد بأن المعيشة بهما يعني سوف نجدها باهظة الثمن، سواء في استئجار السكن، المعيشة على العموم. هذا للتأكيد. واللائحة طويلة، هناك 50 ولاية بالولايات المتحدة الأمريكية. ممكن أن تختاروا الولاية المناسبة لكم. ونؤكد على الذين هم متزوجون لديهم أطفال أو مثلا لديهم أبناء ويريدون الهجرة إلى الولايات المتحدة، عليكم بالاختيار المناسب لكم قبل الهجرة إلى أمريكا لكي لا تقعوا في مشكل عدم الاختيار المناسب للولاية المناسبة لكم بأمريكا. وهذا أكيد سوف يكلفكم الكثير والكثير، لأنه ممكن مثلا أنك تتوجه أنت والزوجة والأطفال أو الأبناء إلى ولاية كاليفورنيا، وسوف تجد المعيشة بها باهظة الثمن. هنا نؤكد سوف تلجأ لكي تنتقل إلى ولاية أخرى بالولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد الانتقال من ولاية إلى ولاية أخرى سوف يكلفكم الكثير والكثير، لأن الانتقال من ولاية إلى أخرى أكيد مصاريف وتكاليف باهظة. سوف تبحث من جديد على استئجار سكن آخر إلى غير ذلك. هذا يخوله لكم قانون الهجرة الأمريكي. ولكن بالنسبة للمتزوجين قبل الهجرة إلى أمريكا ننصح بالاختيار المناسب للولاية المناسبة لكم قبل الهجرة. هذا للتأكيد. أما بالنسبة للإخوة الذين هم مهاجرون وهم غير متزوجون فممكن أن تختاروا الولاية التي شئتم، ليس هناك من مشكل. هذا من تحديات الهجرة إلى أمريكا. هناك تحديات أخرى ممكن أن يجدها المهاجر في طريقه، ولكن التغلب عليها ممكن إذا أراد المهاجر ذلك، ليس هناك من مشكل. واعلموا أنه عندما سوف تقيمون إقامة يعني مطمئنة محترمة دائمة بأمريكا، ولديكم يعني الأوراق التي تثبت إقامتكم، إن شاء الله خير. قد تصلوا إلى كل ما تريدون، إلى كل الأهداف التي قد قمتم بالتخطيط لها قبل الهجرة إلى أمريكا. وهذا للتأكيد، لأن تحديات الهجرة ممكن أننا سوف نجدها في أي بلد
كان يعني عندما يخرج كل مهاجر من بلده إلى بلد آخر أكيد سوف يجد الفارق، فما بالكم بالولايات المتحدة الأمريكية. تفرق من حيث أشياء كثيرة تتعلق بالعمل، المعيشة، السكن إلى غير ذلك. هذا نؤكد عليه لكي لا تنصدموا بالواقع. رغم تحديات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية التي ممكن أن يجدها يعني المهاجرون، فالولايات المتحدة قد تعطيكم إذا أنتم لديكم عطاء، إذا أنتم فرضتم ذاتكم بالأعمال وكذلك بفرض الذات في كل ما هو لديكم من خبرة إلى غير ذلك. واعلموا بأنه المهاجرون القدماء بشهادتهم أكيد عاشوا تحديات يعني منذ سنوات فارطة. أكيد عاشوا في ظل يعني حكام أو رؤساء سابقين للولايات المتحدة الأمريكية، منهم من هاجر منذ يعني سنوات ليست بالطويلة، ومنهم من هاجر منذ سنوات كثيرة، والكل أكيد قد تحصل على مستقبله بأمريكا رغم التحديات التي وجدوها بأمريكا. اجتهدوا وأكدوا على فرض ذاتهم رغم التحديات الموجودة بأمريكا. إذن ممكن أننا سنجد تحديات كثيرة في عهد الرئيس دونالد ترامب، وهذا أكيد لا يقلق، لأن المهاجر بيده كل مفاتيح يعني المستقبل بالولايات المتحدة الأمريكية. فقط عندما سوف إن شاء الله تحققوا الهدف، والهدف سوف يبدأ من حصولكم على الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء كإقامة دائمة، ومن بعد ممكن أنكم تتحصلوا على الجنسية الأمريكية. الأوراق الثبوتية التي تثبت إقامتكم سوف تخول لكم المستقبل الهادف بأمريكا، وهذا للتأكيد. إذن ننصح الإخوة والأخوات الذين لديهم تخوف من التحديات التي ممكن أن يجدها كل مهاجر نحسبه من المهاجرين الجدد بالولايات المتحدة في عهد ترامب. إذن لا داعي للقلق، إن شاء الله خير. نتمنى لكم مسار موفق، واعلموا بأنه إذا مثلا وجدنا المهاجر لديه رغبة في الوصول إلى القمة ورسم يعني خريطة طريق لتحقيق أهدافه، فهذا المهاجر إن شاء الله سوف ينجح لا محال. أما بالنسبة للمهاجر أو المهاجرين الذين قد يخافوا أو أنهم ليس لديهم طمأنينة بتحقيق أهدافهم بالولايات المتحدة، ولديهم فكرة سلبية عن مسار هجرتهم بالولايات المتحدة، أكيد هؤلاء التحديات نجدها عائقا لهم، ولن يحققوا المستقبل بالولايات المتحدة الأمريكية. أكيد نضع دائما في الحسبان بأنه أمامنا تحديات ممكن أن نجدها عند هجرتنا إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وممكن التغلب عليها. هذا إن وضعناه في ذهننا أكيد سننجح رغم التحديات التي ممكن أن نجدها في كل ما هو يتعلق بالحياة بالولايات المتحدة. إذن رغم أنه هناك تحديات بالولايات المتحدة، فالهجرة إلى أمريكا تظل يعني محترمة، تظل من بين يعني الوجهات المهمة التي ينصح بها. وبالنسبة للمهاجرين الذين تتوفر فيهم الشروط والمؤهلات نضمن لهم تحقيق أهدافهم، ونؤكد على المهاجر الذي فعلا تتوفر فيه الشروط والمؤهلات ونزيد على هذا لديه الثقة في نفسه، لديه المواجهة ضد أيها تحدي يجده عائقا بأمريكا. ونتمنى للجميع مسار موفق في عهد
الرئيس الجديد للولايات المتحدة الأمريكية، لأنه الرئيس دونالد ترامب أكيد هناك سنوات سوف يحكم فيها الولايات المتحدة. ممكن أنه مستقبلا ينتخب رئيس جديد للولايات المتحدة. إذا ننصح كل المهاجرين إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أي المهاجرين الجدد، لا داعي للقلق، ونضع في الحسبان بأنه رغم التحديات فهناك حياة كريمة بأمريكا، وممكن أن تحققوا أهدافكم ومستقبلكم بمثابرة وبعزم، وإن شاء الله بالتوفيق والنجاح لكل من هم إن شاء الله مهاجرون مقبلون إلى وجهة أكيد إلى الولايات المتحدة الأمريكية، التي بها 50 ولاية، وهناك جنسيات مختلفة. نؤكد على الجنسيات العربية للتأكيد. ونتمنى لكم التوفيق جميعكم، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو على أوسع نطاق ولكي تعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.